يو السلام عليكم خاوتي، معكم اشرف افي في فيديو جديد. ما تنساش دير j'aime و abonner. كيما شفت في العنوان راح نديرو memes، so بلا ما نطول عليك، let's go. They'll be calling me royalty. مش ما ظنيتش انساني. وتروح العرس مع يماك. ما نعرفوش غزالي دار عليا. هذا الشيء ما ظن ما تقوليش راهي صوتي. سلم على الشهداء اللي معاك. حمار ولا واش عنده في مخو؟ Call my اتصلي بحبيبتي. girlfriend. اي واحدة. Which one? زين كي من هذا تخدعوا. كوكو ينوض مرقد او يضحك. كيف استطيع ان اجد مصباح سحري مثل علاء الدين لاني اريد ان احقق امنيات حبيبتي التي كادت ان تقتلني اليوم وبسرعة ارجوك. انا بطلت اسكت الان، اشارات اشارات. لا أحد، واحد جاب الباك هو بعد 5 دقائق. هذه العادة غير في الجزائر لهنا، العادة في الجزائر يجيب الباك يمدوا له دراهم، غير presque غير في الجزائر لهنا. Est-ce que من المروك والاخرى هذيك حاجة أخرى ما على باليش، بصح لهنا في الجزائر دراهم business. اذكر حشرة تطير. ذبانة. الاسد. كي تنوض تشرب في الليل وترجع لبلاصتك. بابا بوي. انا خوش عبريني هذا، اروح اروح. تقول الجنون راهم يجريو مرة هذه، بصح كانت صرانا كي كنا صغار باك. Your mom tells انا me كي نولي اب that you got into a fight at school, right? Yes, sir, I That's did. what I sent you to school for? Did you win? I fucked him up. I fucked him up real good. الضحكة الصينية. الضحكة الإسبانية. الضحكة اليابانية. يلا نعم نعم. الضحكة الجزائرية. في رمضان كي يشوفك باباك راقد حتى الأذان المغرب. La poubelle، la poubelle، بالكف، la poubelle. فزدو هنا، فزدو l'afficheur تاع وجهو direct. هي باينه راهي تحكي هو. آه. شاب مريض صح. كي تكون ماشي دلتي في غسيل تاع الماء. يا جدك خمس فراشط. بابا يستنى فيا ندخل الدار بعد ما قالوا له راه يتكيف. شنو هذاك بليش ساطور؟ يا جدك ساطور، Samouraï Jack direct. احلامك في الجزائر. Oui عاود ولي oui. او يجونغلي. ما تمسخر يا ريب بلا مبغيش عجبك. Imaginez تكون تي في بلاصتو تخدم 2 jours وتا خدام بهذيك تشقى ومع الاخر يريب لك كلش، كيف راح تكون la réaction تاعك؟ اطلقني عليه، اطلقني عليه. فكر نفسه هات بدل. طيب لو راجعت انزل هذيك النظرة تاعك إلا راك راجل قدم. يا جدك وجهه يخوف على بالك. عملية 2025. كبس كبس. العملية التمريض قاعد يقول كبسوا عشان يسوي العملية لأنه تعب وهو متبنج. يلا. قادرة تكون مطاغيين تاع صحابين تيك توك، قادرة تكون من 2025 وتبان لا العام الجاي. ما هي عاصمة البرازيل؟ ما هي عاصمة البرازيل؟ برازيل. فينيسيوس. عاصمة البرازيل؟ فينيسيوس. فينيسيوس. يا خرج خلاه، خرج معاه، خرج خلاه. تصبح في المستقبل. ماذا تريد أن تصبح في المستقبل؟ خبز يبس. هذا السير عنده دجاجة تنسى يوكلهم، والله جيعان قبض الشر. قال له خبز يابس، واحد يقول لك شجرة، واحد يقول لك خبز يابس، واحد يقول لك la jeunesse الجديدة يعني. هذا هو الفيديو تاع اليوم خاوتي، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساش دير commentaire شباب يا شباب، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. So peace. They say that I'm on the road, maybe I just lost control. These nights keep on taking toll, find me out here on my own.